ازيكم؟ عاملين ايه؟ معاكم عمر عبدرو، فيديو جديد. فيديو النهارده مروان بابلو دون. اوكي، خليني ابطل رغي، خلي الفيديو ده يبقى قصير شويه. اوكي، والاغنيه دي الحمد لله طويله، اوكي، اطول من الاغنيه اللي فاتت دي ب 8 ثواني بس. اوكي، لو هي نزلت، لو ما نزلتش يبقى في مشكله، الله اعلم، لسه ما اعرفش. ما علينا، خلينا الكنترول، بتكلم على الكنترول. والحب فين؟ يا رب تكون برضو نزلت لانها عجباني فشخ، احلى من كنترول بصراحه، عجباني رايي الشخصي. اوكي، فيا رب الاغنيه دي تبقى حلوه. اوكي، ما تبقاش اوحش منهم، تبقى ما بين اللي هو تبقى في الوسط، الرينج الوسط ما بينهم هما الاثنين، يعني فاهمين حاجه اللي هو كده يعني. ما علينا، خلينا نشوف الاغنيه دي بتتكلم عن ايه. يلا ليتس جو. برضو اشوف سكن. اوه، النهارده في ليركس. اوكي حلو، وعايز اقول لكم انا في اغلب الوقت كنت بركز اللي هو انا فاهم الاغاني لحد دلوقتي. هو حلو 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 حلو. جيت من لا شيء، زميلي يقول لي في اخاف عليه، بصرة الشيك وابعد عن العين. دنيا ضيقه، دايره زيها السما، سقف ندى المتفق عليه، محدش هيقدر قد ايه عليه. مع ذلك مش فارقه مين كان يصدق، طب في الايام وعلى نفس المبدا، خلاص تتكلم ما تغيرنيش الماده. سبحان الله، كنت حاسس كنت حاسس انا في البدايه، اقسم بالله كنت حاسس، عندي احساس كده ان الاغنيه دي اوكي. في الايام وعلى نفس المبدا، خلاص تتكلم ما تغيرنيش الماده. مين كان يصدق، طب في الايام وعلى نفس المبدا، خلاص تتكلم ما تغيرنيش الماده. شفنا غير ولازم يبرق، سنين بنغرب واترينا بنشرق من كتر المشي كان. على فكرة أنا لاحظت إن أنا بعمل رياكت أكتر على البيتس أكتر من الليركس، يعني مش بركز في الليركس على ما أعتقد. أوكي، لأن الحاجات دي أنا بتعجبني أكتر بصراحة، يعني ما بهتمش بالكلام كتير أوي، يعني أحيانا وأحيانا لأ. فالبيت لو الأغنية فيها بيت حلو أنا هبقى مبسوط، مفيهاش بيت حلو هيبقى لأ. أوكي ما علينا، خلينا نكمل. كانت رجلي بتشقق، اكتفي شيلي شيلي شيلي، قلبي انسى اللي نسيني، يا عين بصيلي ولا تأذيني، زيدي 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 زيدي، بركة زيدي زيدي زيدي، أنا اللي أمي بتدعيلي، وربي بس اللي بيديني، بجيبها ما استناش. كان اسمه إيه؟ سلايفر كان بيقول لأمه بتدعيله أحسن من اللي أمه بتديله، هو بيقول أنا أمي اللي بتدعيلي. حلوة الترابط في الأغاني. ما أعتقدش إن هو بيتكلم، لا ده مثل، هو بيتكلم عن مثل. أوكي، أنا اللي أمي بتدعي، أنا بحاول أتذاكى. أوكي، بس مش عارف كل مرة بتذاكى بحس إن أنا أغبى، أو الكومنتات بتاعتكم بحس إن أنا غبي، اللي هو بقعد أقرأ اللي هو طب إمتى هبقى ذكي، اللي هو إمتى أقول حاجة تبقى صح. وربي بس اللي بيديني، بجيبها ما استناش تجيلي، الشارع هو اللي مربيني، ملقتش حد يعديني، كله كسر كل صيني، وعلى العادي كل دول فوق وانا فوق، فوق زي بيت كل يوم، المشاعر بقت فريون، فريون عشان برد يعني؟ المشاعر بقت فريون. حلوة الحتة دي. كنا تحت الأرض وبقينا فوق. جيت بصيت ملقتش حد جنبي، مش فارقة معايا مين اللي جاي بعدين، كذبي بيخنقنا كني لابس بوليستر، كذبي على الفيسبوك على تويتر وانستا، مايسترو جيلي المجال قلبه اوركسترا، أخصام كتير مش لاقي مكان جوه الليست، شغالين باستهتار ما بيجيبش الجنيه، عمر الأندال ما يفتكروا الجميل، والمؤمن عمره ما يتلقى ده مرتين، برنويا من كتر المزيفين، يا معايا ضدي ما فيش بين البينين، لآخر نفس أنا هحمل عرين، كبر المجال وبقى أوب عرين؟ يا معايا ضدي ما فيش بين البينين، لآخر نفس أنا هحمل عرين، كبر المجال وبقى هحمل عرين اللي هو ايه؟ بقى اوبي بوفيه، بحزان اقلبها فيلم اكشن، من غير ما اجز بدون ما تنشن، ابطال الشو لو مش متاركن، محدش بيسوق لما انا باركن، سايحين في بعض شباب بلاستيك، تركبوا الويل عليكوا اردن، صعبة تشغل سهلة اشغل، وعلى العادي يو على العادي يابا. كل دول فوق وانا فوق، دول زي بيت كل يوم، المشاعر بقت
ثواني، هو فيه غزال انا ما خدتش بالي من الصورة خالص، تخيلوا انا اللي اخدت بالي شعره، لان الحاجات دي بتشدني اكتر من اي حاجة تانية، اخدت بالي ان دي رسمة، بس دلوقتي اخدت بالي ان ده غزال. غزال تقريبا، غزال اه غزال صح، شكله ده مش عارف. كنا تحت الارض وبقينا يونج ليجند ميد ذس فور يبلع لي ريقك. كان نفسي مرات اغانيكوا تكون عايشينها في الحقيقه، بفكركوا لو نسيتوا اسمي في التاريخ وصعب تشيله، واحنا ماشيين كنت انتوا جيتوا الشغله خالصه برو في نيتو. في نيتو عمال يستخدم كلمات ايطالي حلو. صعب تشيله واحنا ماشيين كنت انتوا جيتوا الشغله خالصه برو في نيتو. ده انا عشرش ملوثين ما شفناش مريلين، نصبروا عليها بالسنين صوت الفاملي تولع الملايين. This is how to be a king. سيت تغلغة ليه؟ المشاكل دون تايك ايد كل يوم، المشاكل في اليوم كنا تحت الارض وبقينا. يقول لي في اخاف عليه، بصرف الشيك وابعد عن العين، دنيا ضيقة دايرة زيها السما سقف ندى المتفق عليه. اوكي اغاني النهارده حلو حلو، الحمد لله الحمد لله ان هي حلوه. انا البيت عجبني اكتر حاجه في الاغنيه، البيت بصراحه اكتر حاجه اللي علقت عليها، والاغنيه الحب فين برضه عجباني فشخ، عجباني فشخ البيت بتاعها اكتر برضه، او تقريبا لا الاغنيه برضه كانت حلوه. اوكي فيها حته مش حته او اخر حته برضه بالذات هي اللي حلوه فشخ، انا حسيت ان هي بتكلمني انا. اوكي حتة كده معينة، ما علينا، اشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، اقول لكم يلا تشوس.